اهلا بحضراتكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. زي ما حضراتكم شايفين كده الحائط اللي معانا بديل خشب وبديل الرخام وشكله تحفه جدا. زي ما حضراتكم شايفين كده، وادي الفيو بتاع الشقه بردك شكله كان مميز جدا. بصراحه المنظر يعني اكثر من رائع. زي ما حضراتكم شايفين، يعني اللي يشوف المنظر ده ما يشتغلش، بس طبعا كان لازم نكمل شغل. زي ما حضراتكم شايفين الحائط كان فيه مكتبة جبسن بورد، فاحنا شلنا اجزاء وخلينا اللي ينفع يتساب، علشان ما كانش ينفع نشيل كله ونعمل خشب. فاحنا استغلينا القطعة الجبسن بورد الكبيرة وشلنا اللي حواليها، بحيث ان احنا نعمل شكل كويس بالجبسن بورد اللي موجود. زي ما حضراتكم شايفين كده بدأنا نحدد القطعة اللي هيجي عليها الشاشة، وبدأنا نطلعها من قلب اللوح. طبعا احنا بننقي افضل قطعة في اللوح، طول ما احنا مش هنستخدم اللوح كله، فاحنا بننقي القطعة اللي واضحة او فيها شكل ترخيم او هتدينا شكل قطعة رخام فعلا، وبنبدأ نفرغها او نطلعها من اللوح وبنقطعها بالقطر زي ما حضراتكم شفتوا، وبنبدأ نفصلها بأي حاجة عالية. يعني لو في يعني لو مؤاخذة مقشة او اي حتة خشبة، بنبدأ نحطها تحت الفاصل اللي احنا عملناه بالقطر، وبنبدأ نفصل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، وبنيجي نراجع على الجزء اللي احنا هنركبه. لما بنتأكد اللي هو تمام، هنبدأ ناخد بقى عشان الناس اللي عايزة تعرف ازاي تركب في مكان شاسيه او كده، بنبدأ نحط على الحامل الستيكر او اللزق، وبنحط عليه سيليكون عشان نطبع مكان الفتحة بالظبط. بعد ما بناخد يعني مكان الفتحة اللي احنا نشتغل عليها او الحامل بتاع الشاشة، زي ما حضراتكم بنطبعه بالطريقة دي. انت مش بتقطع المربع كله، انت بتقطع اقل شوية زي ما حضراتكم شايفين. طبعا القطعة اللي بالعرض دي لازم تقطعها مظبوطة، مفيش مشكلة عشان الحامل يعدي، لكن القطعة التانية العريضة اللي بالعرض، طبعا الطول بتقطعه مظبوط لكن اللي بالعرض بتخليه أقل شوية، وبندخل جزء من الحامل وبيدخل زي ما حضراتكم شايفين كده، بحيث اللي هو ما يبينش أي فتحات بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. وبعد كده بنبدأ نحط سيليكون على قد الجبسن بورد. احنا مش بنحط سيليكون في القطعة كلها لان ملوش لازمة اللي احنا نحط سيليكون في القطعة كلها. طبعا الحائط دوت انا هعرفك يعني التكلفة بتاعته كله كام. اول ما تيجي فرصة ببدأ احط على الجزء اللي هو هيتثبت عليه اللي هو الجبسن بورد، ببدأ احط السيليكون العظم التركي. طبعا افضل انواع السيليكون العظم التركي زي ما حضراتكم شايفين، وببدأ اثبت. يعني طبعا بتطلع الحامل ده متحرك، بتبدأ تطلع الحامل. احنا خلينا الحامل متحرك وخلينا كل حاجة ممكن تبقى موجودة ومش تأثرش على الشكل. بدأنا نثبت القطعة بتاعتنا وهنبدأ نعمل الجناب بردك بنفس الشكل. بنكمل الجناب بأجزاء من بديل الرخام عشان تبقى كأنها قطعة واحدة. طبعا اللوح ده المصري، بس هو جودة كويسة جدا. يعني أنا بحب أشتغل بالمصري، يعني شكله حلو جدا واللمعة بتاعته جميلة ومش في فرق كبير بينه وبين المستورد. فاحنا طول ما في مصر هنا في خامة كويسة وخامة ممتازة، ليه نجيب حاجة مستوردة؟ ما احنا نشتغل بالمنتج بتاع بلدنا، طول ما هو اللمعة فيه كويسة وهو مش بيأثر علينا في حاجة والشكل بيبقى جميل. فطبعا يعني لو الأفضل المستورد حاجة بسيطة، لا طبعا أنا أشتغل بالمنتج بتاع بلدي بحيث اللي هو مش هيأثر عليها في حاجة واللمعة تبقى كويسة وكل حاجة تمام. فطبعا لازم أشجع حاجة زي كده واشتغل بيها طول ما هي تدينا شكل ممتاز وشكل كويس. واللوح ب 800 جنيه. ده بديل الخشب المستورد. طبعا بقى في بديل الخشب بيبقى المستورد أفضل
وبيبقى ملحوظ جدا، فخلاص مفيش مشكلة. طول ما المنتج المستورد فيه فرق كبير يبقى نخلينا نشتغل منه لحد ما نعمل منتج يبقى كويس او قريب منه ونبدأ نشتغل بيه. فطبعا ده البديل خشب 17 سنتي. بنبدأ نفرغ علبة الكهرباء وبنقطعه بالصاروخ زي ما حضراتكم شفتوا كده، وبنبدأ نحط سيليكون عظم في الظهر وبنشتغل زي ما حضراتكم شايفين. طبعا الخشب بيدخل في بعضه مش بيبين اي فواصل. ده الدرجة 26 من بديل الخشب، عشان اللي عايز يعرف الدرجة دي. ودي درجة ممتازة جدا يعني، ولا بتبقى غامقة قوي ولا فاتحة. طبعا في افتح منها بكتير، بس انا شايف دي معقولة يعني. الدرجات بتاعتها بتبقى كأنها خشب طبيعي يعني. ببدأ اقطع الاجزاء اللي فوق. طبعا واحنا بنركب بديل الخشب هقول لحضرتك التكلفة كام بالظبط. يعني الحائط دوت واخد 16 عود بديل الخشب، الشريحة ب320 جنيه في الوقت اللي احنا فيه ده، في وقت نزول الفيديو 320 جنيه. فال16 عاملين 5120 جنيه. ولوح بديل الرخام المصري ب800 جنيه. وطبعا السيليكون عظم التركي واخد 9 سيليكون عظم تركي ب900 جنيه. يبقى إجمالي الخامات بتاعة الحائط ده، إجمالي الخامات 6820 جنيه. طبعا الحائط متكلف شوية عشان فيه كمية بديل خشب كتير، وطبعا بديل الخشب مكلف. انت لو عايز تعمل حائط زي ده وتعمل نص الحائط بس بديل الخشب، في قلب الشاشة هيطلع شكله كويس بردك، وهتوفر نص 5120 جنيه بتوع بديل الخشب. لو انت عايز تعمل زي الحائط ده بالظبط، يبقى انا وضحت لك اللي الحائط دوت ب6820 جنيه، يعني 6800 جنيه دي الخامات. طبعا بقى نكمل اخر شريحة، والباشمهندس الكهربائي طبعا كان بيكمل شغله، فاحنا سيبناه وقعدنا نتفرج على الفيو بتاع الشقة لحد ما هو خلص، وفنشنا الحائط بعد كده وهنوريه لحضراتكم بعد الفينش. زي ما حضراتكم شايفين كده، بعد ما الخشب ندف وشلنا الستيكر وشلنا لو في سيليكون والعلبة اتقفلت والشاشة، زي ما حضراتكم شايفين يعني الشكل في منتهى الجمال. وطبعا التقفيل حضراتكم اللي تحكموا عليه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.